السلام عليكم. انا مش عاوز حد يطلع في يوم من الايام يقول لي انا رئيس الجاليه المصريه هنا، انا مسؤول عن الجاليه المصريه هنا. انا السويسي بقول لكم انا مسؤول عن نفسي. لما يكون شاب زي ده بلال ما يبقى له 9 اشهر في قلب مستشفى هنا محطوط في ثلاجه، ولا عارفين نروحه، ولا حد سأل فيه، ولا حد راح قال له تعالى اما نروحك ونلم لك فلوس. حط نفسك مكان اخوه، حط نفسك مكان امه، حط نفسك مكان ابوه. ابنهم في ثلاجه في بلاد بره ميت، الله يرحمه ويصبرهم، لما مش عارفين ياخدوا جسمانه ويدفنوه. فين بقى الجاليه المصريه؟ فين الناس الكبار اللي بتتكلم باسامينا؟ فين الناس اللي كانت طالعه تتكلم عن مشكله الشاب اللي كان عامل ومشكله الشاب اللي كانوا بيتكلموا عن مشاكل بس، انما يعملوا حاجه يروحوا واحد ميت؟ مفيش يابا ابيض. فما فيش حد يقول لي احنا الجاليه المصريه. ولو حد في يوم من الايام قال لك انت بتعمل حاجه غلط ولا اي حاجه، يابا انا مسؤول عن نفسي. ليه؟ لان انا ما بشوفش الا بتظهر في الشر. يعني حد عمل حاجه غلط يطلع كل انت بتبوظ سمعه الجاليه المصريه. طب ما شاب ميت اهو، فين الناس دي ما بتتكلمش عنه ليه؟ فين الناس ده بيلموش فلوس يروحوا يروحوا لاهله ليه؟ انما السويسي هيعمل حاجه غلط هتلاقي يقول لك بيبوظ سمعه الجاليه المصريه. لا ما ينفعش، لا ويطلع الكل يشتم فيه. شاب ميت بقاله 9 اشهر في الثلاجه ومفيش حد سأل فيه. حسبي الله ونعم الوكيل.